السلام عليكم اخوتي، وتحياتي لكم واحد واحد مع اخوكم محمد البرقادي، وتحياتي للجمهور ديال الدفاع الحسني الجديدي، تحياتي للدوسكالاس، تحياتي للكابسولاي بجوجكم. علاش بغيت اليوم نهضر معكم في هذا الفيديو؟ عمري ما درت فيديو على الدفاع الحسني الجديدي وهضرت على هاد الالترات بجوج. هاد الالترات اللي بجوج ماذا بينا اخوتي نتحدوا مع بعضياتنا هذا العام ونكونوا خوت ونكونوا صحاب، لان حنا اصلا خوت، اصلا حنا صحاب. لا نتوما بجوجكم، لا دوسكالاس ولا كابسولاي، بجوجنا متحدين وجوجكم صحابي كاملين مدينة جديده. لهذا حنا راه كنلعبوا من اجل فريق واحد اللي هو الدفاع الحسني الجديد اللي دائما في القلب، اللي هي معروفة بالمهيبله. لهذا خوتي بغينا نتحدوا ونعطيو واحد الصورة الايجابية. غدا حنا لاعبين مع الوداد البيضاوي، الوداد البيضاوي اللي واحد الخصم اللي قوي، ولكن ماشي شي قوة نيت، ولكن حنا راه حنا ما لاعبينش مع الكفار، راه حنا لاعبين مع فريق اللي معروف في كازا. العباد مرحبا بهم مدينة جديده، ومعروفين الناس كازا بانهم عشراننا وصحابنا، حتى هما كيهبطوا جديدة دائما في الصيف والعباد، يعني خوتنا وحبابنا. حنا ما غنلعبوش مع الكفار، مع غنوضوا الطائفات والهمجيه وداك الشيء، لا، حنا راه لاعبينها مع فرقه مع بعضياتنا. يعني شوف، حنا l'essentiel هو ان حنا نعطيو واحد الصورة اللي زوينة وندخلوا الماتش ديالنا، سواء سمعتي لعبوا مع اي فريق كما كان النوع ديالو، حنا خاصنا نخرجوا بواحد النتيجة دائما الايجابية، حيت كل واحد كيحب فريق ديالو. من حقي انا نشجع اي فريق، كل واحد هذا كيبغي الرجاء، هذا كيبغي الوداد، هذا كيبغي الجيش، هذا كيبغي، فهمتيني، كل واحد واختيار ديالو. ما غاديش نفرضوا على شي واحد لا علاش كتشجع هذه، علاش كدير هذه، علاش كدير هذه، ما سوقناش حنا في داكشي. المهم حنا ولاد جديدة غدا متحدين مع بعضياتنا وغنكونوا فريق واحد، ودائما جديدة في القلب ودائما معروفة بالمهيبله. ماذا بينا نتحدوا ونكونوا خوت ونكونوا صحاب وندخلوا نشجعوا، لان جديدة ما محتاجاش لينا ماديا، محتاجه لينا معنويا، فهمتيني. راه صعيبة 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 باش طيح فرقه deuxième série وتطلع في العام ديالها، راه من اصعب ما يكون. باش نكونوا واضحين يا اخوان، راه كاينين شي فراقي طاحوا ل deuxième série باقيين دابا كيفونديو وهبطوا، ماشي deuxième série، راه هبطوا اسفل السافلين. باش نكونوا واضحين، باش تطلع فرقه في العام ديالها وتطلع، وتبارك الله لعابه تبارك الله دابا دي جديدة باقيين صغار اللي فاهمين الحياة وكيلعبوا على المدينة وكيلعبوا على ال tenue، وهذا هو الهدف ديالنا. حنا الهدف ديالنا دابا هو ان شنو؟ حنا نخرجوا بنتيجة ايجابية، نمشيو نشجعوا بالقلب ديالنا بالروح ديالنا. يعني كندوي على دكاله كاملين. شحال دابا من واحد كينوض كيبدا يكتبها في الكومونتيرات هذه، خويا غدا ما خدامينش، غدا السبت والعيبات، جي خويا تفرج، جي خويا صفق على داك الفريق اللي كنتي كتبغي ديال بصح، اللي كنتي كتبغي جديدة، جي شجعها، فهمتيني، جي شجعها غدا وبين ليا ودخلوا ال terrain كاملين، وفهمتي، ونهزوا ال drapeau ديال الجديدة ونلبسوا التونيات ديال الجديده، فهمتيني ولا لا؟ علاش الفراقي كاينين شي فراقي دابا في المغرب واللعيبات طالعين واللعيبات داروا، علاش كيشجعوا فرقتهم، كيموجوا على فرقتهم. حنا ولاد جديدة خاصنا نتحدوا مع بعضياتنا اول حاجة ونزيدوا بفرقتنا القدام، لان الفرقة ديالنا محتاجه لينا هذا العام ومحتاجة لينا. يعني الا بغينا الالقاب وبغينا نوصلوا لشي حوايج اللي ايجابيين خاصنا نشجعوها في السراء والضراء، ماشي فرقه تخسر نوض تسبها، لا خاصني شوف اللي كيبغي شي حاجة، اللي كيبغي شي فرقه كيموت عليها خاصو يبقى معاها في السراء والضراء، سواء خاسرة سواء رابحه سواء معادلة، فهمتيني، ما نخوش بفرقتنا. المهم l'essentiel هو اشنا هو حنا نزيدوا بفرقتنا القدام ونشجعوها ونموتوا معاها فاش ما بغاو. ودائما الدفاع الحسني جديد، ديما دكاله وديما المهيبيله جديده، الفريق الوحيد اللي كتدور كره كتفرج. وريني شي واحد في المغرب كامل داز بحال الرضا الرياحي، شي واحد داز بحال الرضا الرياحي المايسترو ديال كره القدم اللي ما خادش حقه لا في المنتخب لا في شحال من فرقه، ما خادش حقه، ولكن الحمد لله تاع في المغرب تورخها مع مدينة جديدة اللي عطى الكثير والكثير والكثير. هذاك السيد كندير ليه الشابو ديالو والبرافو ديالو. علاش؟ راه ما يمكنش انسان يكون عادي. هذاك السيد هذاك راه مارادونا ديال المغرب، فهمتيني، مارادونا ديال المغرب، لان هذاك خونا بزاف صراحة بزاف. وكنتمنى شي لعابه يطلعوا ويتانسبيراو منه ويوصلوا ال niveau اللي كان واصل ليه رضا الرياحي. لهذا خوتي كنطلبكم لا كابسولاي لا دوسكالاس، ماذا بينا نتحدوا ونكونوا مع بعضياتنا، حتى نتوما بجوجكم صحابي وجوجكم كلكم عزازين عليا، وحنا راه كنلعبوا على اجل فريق واحد، من اجل مدينة، من اجل tenue. ماذا بينا نتحدوا ونكونوا صحاب مع بعضياتنا كاملين، وندخلوا كاملين ونولوا مريحين كاملين في منصة واحدة ونشجعوا مع بعضياتنا. لانني انا واحد القضية راه مدينتي هذه، وكنموت على مدينتي، وغنبقى دائما كنموت على مدينتي، السراء والضراء. انا jamais de la vie انني نبيع ال tenue، jamais de la vie انني نخوي بفرقتي، سواء طاحت، سواء خسرت، سواء وقع اللي وقع، ديما دكاله وديما الدفاع الحسني الجديد. عقلوا على هذه الكلمة اللي كنقول لكم خوتي. تحياتي للدكاله. غدا ان شاء الله، غدا نلعبوا مع الوداد، كلشي بغيتو يجي يتفرج، فهمتيني؟ وندخلوا نشجعوا، نمشيو نضاربوا ونتخاصموا وهذا، لا لا، ما عندناش هذاك الشيء. خاصنا نعطيو صوره ايجابيه، فهمتيني؟ ندخلوا نشجعوا بالقلب، بالجسد، بالروح ديالنا، ودائما الدفاع الحسني الجديدي ديما المهيبيله. وحنا معروفين بالمهيبيله. شنو المهيبيله؟ معروفين ان حنا ملي كنشدوا كره تيكي تاكا، فهمتيني؟ كنلعبوا في السماء، في الارض، فاش ما بغاو. هذه على ما بغاوش يامنوا بها وما بغاوش يبارطاجيو معاكم. المهم هي راه حنا معروفين في جديده، هذا هو ال niveau ديالنا في كره. واخا ما عندنا الزهر، ولكن حنا غنامنوش بهذا الشيء اللعيبة ديال الزهر، حنا كنامنوا بالقدر خيره وشره. حنا غادي نبينوا ان الفريق غنطلعوه وغنزيدوا به القدام وغنوصلوه لهذاك الشيء اللي باغيين نوصلوه ليه، الالقاب، بطولات، كيسان، كاس العرش، اللي بغاو. حنا معاك جديده، حنا معاك فرقتنا، حنا ما كنتباعوا ما كنتشراو، حنا كنشجعوا بالقلب، بالروح ديالنا، بالجسد ديالنا، ودائما جديده. تحياتي الدكاله. يلا خوتي، غدا ان شاء الله جديدة والوداد البيضاوي، اللي طاح في المقله غيتقلى. حنا جمهور ديال الوداد، حنا ماشي كنكرهوا الوداد، حنا ماشي كنكرهوا بيضاوه، بالعكس خوتنا وحبابنا وعزازين علينا، ولكن حنا راه كنشجعوا، كل واحد من حقه يشجع، هذا يشجع الراجا، هذا يشجع الوداد، هذا يشجع الجيش، هذا كذا. حنا خوت مع بعضياتنا، ولكن في ال terrain كل واحد يبين المهارة ديالو، فهمتيني؟ ربحتونا بصحتكم، ربحناكم بصحتنا. هادشي اللي بغينا، نخرج ونخرجوا خوت ومعانقين، وهذا هذه هي اللي كاين، ماشي نخرجوا من الطايف. وتحياتي للجماهير ديال الجديدي، تحياتي لدكاله اينما كنتم. دكاله اللعابه، بينوا لي غدا، سمعتوني؟ هذه رساله، بارطاجيو هذا الفيديو الدراري، اقسم لكم بالله بارطاجيو باش يوصل للعابه ديال المدينة الجديده. راه كنتلاقى معاهم دائما وكنقولها لهم، كنقول لهم الدراري الله يرحم لكم والدين، بينوا لينا غدا في ال terrain ولعبوا معنا وكونوا معنا رجال كما حنا غنكونوا معكم رجال وغنزيدوا بكم. حنا ما يتخصكم معنا حتى خير، غير بينوا لينا وحنا غتشوفوا غتشوفوا. وتحياتي الدكان.